السلام عليكم متتبعي قناه وصفحه اخبار تيك توك. عقلتوا هذه شي 3 ايام اخوتي هذاك اللي كان لاح راسو هو والصديقه ديالو في البحر بعد ما كان دابز معاها وهي كانت بغات تخرج من الطوموبيل، هو طلع ليه الدم وشدها من يديها وكسيرها وبذلك انتحر وضيعها حتى هي. هذا الموضوع اخوتي المغاربه اليوم كاين الجديد فيه كما كتشوفوا في سكرين شوت. الخبر كيقول عاجل العثور على السياره التي ارتمت في البحر في كورنيش الرباط، ولكن السؤال مطروح واش لقاو الشاب والشابه؟ هذا الشيء اللي غادي نعرفوه في تفاصيل الموضوع ونبداو على بركه الله. تمكنت فرقه الغطاسين التابعه للوقايه المدنيه اليوم من العثور على مكان سقوط السياره على متنها شخصين في منطقه عنق الجمل في كورنيش الرباط، وتجري في هذه اللحظات عمليه البحث عن رجل وامراه كان على متنها. يعني للاسف مازال ما لقاوش الجثه ديال الرجل والامراه. المهم نكملوا الموضوع. وتمكن احد الغطاسين من تحديد مكان السياره العالقه وسط الصخور، وتجري حاليا محاولات للبحث عن الضحيتين. وتشير المصادر في اي المكان عمليه الغطس والاستعدادات الجاريه للعثور على من بداخل السياره. كما سمع احد الغطاسين وهو يبلغ عن عثوره على سياره من نوع فولكسفاغن باسات رماديه اللون، لكن لم يتاكد بعد العثور على ضحاياها. والناس اللي ما عارفينش بان هذا الحادث كان وقع يوم الجمعه الماضي، حين كانت السياره من نوع فولكسفاغن باسات رماديه اللون متوقفه في المكان الذي عاده ما تتوقف فيه السيارات لتامل غروب الشمس. وفجاه نشب خلاف حاد بين الرجل والامراه، فادار الرجل الذي لا زالت هويته مجهوله رفقه السيده محرك السياره بسرعه وقادها بقوه في اتجاه البحر من ارتفاع عده امتار. يعني داك الشاب اللي مات حد الان الهويه ديالو مجهوله. وسرعان ما اختفت السياره وسط الامواج ولم يعد يظهر لها اثر. وجرت عده محاولات للعثور على السياره لكن دون جدوى، قبل ان تعاد محاوله اليوم بعد ظهور بقع زيت على سطح البحر. وتشير مصادر الى انه من الصعب استخراج السياره من البحر، وان الاوليه تتركز على استخراج من بداخل السياره. اذا كما سمعتوا كانت هذه اخر الاخبار في هذا الموضوع. في الاخير غادي نقولوا انا لله وانا اليه راجعون، الله يرحمهم. وختاما كيبقى راي ديالكم كيف العاده تناقشوا في قسم التعليقات. كان معكم اسلام، في امان الله ومع السلامه.